السلام عليكم les élèves de l'école giratoire. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش نتيليشارجيو ولا ننزلوا عندنا لو دوفوار اللي عطاتنا لا ميتريس وكيفاش نرجعوا لو دوفوار. يعني ملي نعدلوا لو دوفوار ديالنا كيفاش نرجعوه لا ميتريس باش تشوفوا باش تعطينا لا نوت او لابريسياسيون. Donc la première chose à faire هي ندخلوا لا كلاس ديالنا. Donc on clique sur la classe. Donc une fois entré dans la classe كنشوفوا la page d'accueil اللي هي الفلو. Donc عندنا فيها les activités de la classe كاملين ياك. Donc هادشي شفنا في l'autre vidéo. Donc شنو فيها هاد les activités بحالاش tout ce qui donc les activités هما tout ce qui cours, devoir et annonce ديال la classe. نقدروا ندخلوا لو دوفوار ديالي ديريكتومون من هنا. نقدر ندخل ونشوف لو دوفوار باغ اكزومبل هاد لو دوفوار هذا. سينو نقدر نمشي نترافوي دوفوار وغادي يبانوا لي لو دوفوار باغ ماتيير. دونك غادي نجيو لهنا نجيو باغ اكزومبل لو دوفوار ديال العرب الواجب الاملاء ديال لا كلاس سي او 2. دونك جو كليك ايسي. هنا كيبان لي لو دوفوار سو فورم دو لا بيس دو بيس جوينت ديال وورد. Donc نقدر نعمل افيشي لو دوفوار ويبان لي لو دوفوار اون ديتاي. سينو نقدر تيليشارجي ديريكتومون لو دوكيمون ولا لو دوفوار ديالي ابارتير من هاد لا فينيتر هادي. دونك جو كليك ايسي. دونك فوالا هنا دابا انتبهوا معايا مزيان. دونك اون فوا كتفتح لي هاد لو دوكيمون بحال هيدا دونك كنقدر غير نشوفو ياك. نقدر جوست نقدر نشوفو من ديريكتومون من هنا من لا فينيتر ولا من كلاس روم. سينو بور تيليشارجي لو فيشي وورد خصني نجي لهاد لي 3 بوين اللي عندي هنا autre action. Je clique puis je clique sur ouvrir dans une nouvelle fenêtre ياك. كتفتح لي دابا nouvelle fenêtre. دونك هاد لا نوفيل فينيتر اللي كتفتح لي هنا خصني ابارتير من هاد لا فينيتر هادي خصني تيليشارجي لو فيشي. دونك عاود غادي نجي لهاد لي 3 بوين اللي عندي هنا autre action. دابا غادي تبدل لي الموني ما يبقاش بحال قبيلاتي. دونك دابا الموني عندي فيه plusieurs choix. Donc je clique sur télécharger. Voilà, une fois je clique sur télécharger, voilà le fichier Word qui est téléchargé. Donc ça dépend le navigateur اللي كتستعملو. donc الا كنتو كتستعملو Firefox غيطلع لكم لا فينيتر بحال هيدا وتقدروا تفتحوا لو فيشي ديريكتومون. سينو الا كنتو كتستعملو كروم غادي تيليشارجي لكم لو فيشي هنايا في هاد لابار هنا لتحت. دونك نعتبروا حنا لو فيشي par exemple donc en téléchargeant donc خصنا نفتحوه. donc غادي نفتحوه في لو فيشي وورد في لابليكاسيون وورد. donc une fois نفتحوا لو فيشي ديالنا donc كطلع لنا هاد لابار هادي هنا الفوق بالصفار خصنا اكتيفيو لا موديفيكاسيون. donc je clique sur activer la modification. voilà donc ها هو لو فيشي ديالي. دابا نقدر نعمل لو دوفوار ديالي ديريكتومون sur لو فيشي وورد. donc une fois كنعمل لو دوكيمون نسجل le devoir d'IALI. Donc je clique sur enregistrer et par exemple je choisis le desktop ou le bureau باش نسجل le fichier d'IALI ياك. et je clique sur enregistrer. voilà ها هو le devoir ديالي دابا تسجل. دابا غادي نشوفوا النقطه الثانيه اللي هي كيفاش نرجع لو دوفوار ديالي اللي عدلت دابا كيفاش نرجعو لا ميتريس ديالي باش تشوفوا. دابا نشوفوا لي زيتاب اللي مهمين واللي خصنا نتبعوهم pour rendre le devoir ديالنا. donc la première chose à faire هي خصنا ندخلوا لا كلاس ديالنا. في لا كلاس ملي كندخلوا عندنا الفلو دونك عندنا فيه لي زاكتيفيتي كاملين دونك لي دوفوار لي كور لي زانونس. دونك سوا نقدروا ندخلوا لو دوفوار ديالنا ديريكتومون من هنا ياك. باغ اكزومبل هذا لو دوفوار هذا نقدر ندخلوا من هنا اون كليكون ايسي. سينو نقدر نمشي نترافوي دوفوار ونشوف لي ترافوي دوفوار باغ ماتيير. دونك حنا نمشيو ترافوي دوفوار. voilà نمشي باغ اكزومبل دوفوار ديال باغ اكزومبل ديال العرب ياك واجب الاملاء واحد. دونك في هذا لو دوفوار هذا دونك جو كليك هنا في افيشي لو دوفوار ياك. دونك لو دوفوار كيكون بحال هيدا. ملي كنتكي عليه كيطلع لي لو دوفوار لي ديتاي ديالو. دونك جو كليك سور افيشي لو دوفوار. فوالا دونك ها هو لو دوفوار ديالنا. دونك بور افيشي لو دوفوار جو كليك سور لو فيشي وورد le document Word pour afficher le devoir. Une fois le devoir téléchargé et fait, يعني une fois كنعمل le devoir ديالي وكنسجلو ياك في الفيشي وورد ولا كنعملو في الورقه وكنصورو وعندي لو فيشي ولا ليماج ديالي.
دونك كنجي اول ليطاب الاولى اللي مهمه هي خصني نجي هنايا فوتر دوفوار ياك كنجي لهاد لو بوطون هذا اجوتي و كريي لو دوفوار دونك هنايا في هاد اجوتي هنا فاش كناجوتي لو دوفوار ديالي انا كتلميذ اللي عدلت ياك دونك جو كليك سور اجوتي و كريي دونك هنايا نقدر باغ اكزومبل نكريي لو دوفوار ديريكتومون من هنا من هاد دوكس نقدر نعمل لو دوفوار ديالي من هنا سينو الا كان عندي لو دوفوار ديالي واجد معدل كنجي للفيشي je clique sur sélectionner des fichiers sur votre appareil يعني je vais sélectionner ou là je vais importer le fichier qui se trouve sur mon ordinateur ياك voilà je clique في la barre latérale اللي عندي هنايا هذه اللي هنا دونك هنا عندي لي شومان دونك لو شومان ديال لو دوسي ديال لو فيشي ديالي دونك لو فيشي ديالي فين عندي واش في لو بيرو ولا في لو دوسي دوكيمون ولا في téléchargement دونك اذا كان عندي في لو téléchargement كنمشي لتيليشارجمون اي جو سيليكسيون لو فيشي ديالي سينو الا كان عندي في لو بيرو دونك غادي نمشي للبيرو ولا ديسكتوب اي جو سيليكسيون لو فيشي باغ اكزومبل لو فيشي ديالي ديال لو دوفوار هو هذا دونك جو كليك سور soit je fais double clic sur le fichier ou je sélectionne le fichier et je clique sur ouvrir. Voilà le devoir ديالي دابا نقدر ajouter un autre fichier الا كان عندي par exemple الا كنت غادي importer plusieurs fichiers ou plusieurs images في le devoir sinon الا كان عندي fichier واحد صافي je confirme l'importation en cliquant sur importer. Voilà l'importation est terminée كما كنشوفوا هنايا ها هو le fichier ديالنا. Après, dans l'étape l'oula, donc l'étape l'oula, j'importe le fichier. L'étape الثانية هي je clique sur rendre le devoir. Ça veut dire دابا حاليا le devoir هو كاين معدل ولكن باقي ما كيطلعش عند الاستاذه ديالكم ولا لا ميتريس ديالكم ما كتشوفوش ما كيطلعلاش بلي راكم رجعتوا لو دوفوار باش يطلع لها في لا بلاتفورم ديالها بلي راك رجعتوا لو دوفوار خصكم cliquer sur rendre le devoir. Donc je vais cliquer sur rendre le devoir. Voilà, كتطلع لي هذا le message هذا de confirmation. Donc كيسقسيني واش vraiment je veux rendre ce devoir. Je clique sur rendre le devoir pour confirmer هذا l'opération. Voilà, donc d'abord ها هو le devoir ديالكم votre devoir remis. Donc صافي دابا الاستاذه غيطلع لها بلي le devoir ديالكم remis. اذا بغيت انولي لا روميس نقدر نكليك على هذا البوطون ونعاود نصيفط ان اوتر فيشي الا عملت شي ايرور ولا عملت شي غلط نقدر نعاود نصحو بيان سور عندي لا بوسيبيليتي داجوتي ان كومونتير بريفي هذا لا كومونتير هذا كنصيفطو للاستاذه ديالي دونك كتشوفوه هي بوحده دونك كنجي لو كومونتير وكنكتب باغ اكزومبل عندي شي رومارك على شي حاجه عملتها في لو دوفوار شي حاجه ما فهمتهاش دونك كنصيفطها لها هنايا فوالا دونك هذا هي الطريقه كيفاش نصيفطوا لو دوفوار عندنا جوج الحاجات ليطاب الاولى دونك جوج لي زيتاب اللي مهمين بزاف ليطاب الاولى هي امبورتي لو فيشي ديال لو دوفوار ليطاب الثانيه هي كليكي سور روندر لو دوفوار صافي دونك دو زيتاب ما خصكمش تنساوهم